السلام عليكم. مرحبا بالجميع. الآن غادي نديرو فيديو على تتمة الجزء الأول ديال تحديد مجموعات التعريف اللي كنا وقفنا عند الحالة الثالثة. الآن غادي نديرو الحالة الرابعة التي تكتب على شكل f كتساوي جذر مربع a على b، بحيث a كتساوي 3 x أس 2 زائد جوج x ناقص 1، b كتساوي x أس 2 ناقص 3 x زائد جوج. باش نحددو مجموعة التعريف ديال هاد الدالة هادي، شنو كنكتبو دي دو اف كتساوي x ينتمي إلى r بشرط، الشرط اللي عندنا شنو هو؟ شنو قلنا على الشرط ديال جذر مربع و b في المقام؟ كنكتبو a أكبر أو يساوي صفر و b يخالف الصفر. إلا غادي نكتبو كتساوي عندنا x ينتمي إلى r و شرط بشرط شنو غيكون عندنا 3 x أس 2 زائد جوج x ناقص 1 أكبر أو يساوي صفر و x أس 2 ناقص 3 x زائد جوج يخالف صفر. دونك غادي نمشيو نحلو هاد المتراجحة وهاد المعادلة. غنديرو أول حاجة نمشيو نحدو الأعداد اللي كتكون فيها موجبة في هاد الشرط هذا، ونمشيو نحدو الأعداد اللي كتخالف الصفر. غادي نكتبو أول حاجة نحلو هاد المعادلة 3 x أس 2 هذا x أس 2 زائد جوج x ناقص 1 كتساوي صفر. إذا غادي نحسبو المميز اللي كيكتب على شكل ب أس 2 ناقص 4 أس، اللي هو هنايا عندنا جوج أس 2 ناقص 4 في 3 في ناقص 1 اللي كتساوي 4 زائد 12 كتساوي 16. 16 كبيرة من الصفر، إذا المعادلة تقبل حلين اللي هما x1 x2 كتساوي ناقص جوج زائد عندنا جذر ديالتا كتساوي 4، حيتاش 16 كتكتب على شكل 4 أس 2. دونك هنا نكتبو 4 على جوج في 3 كتساوي جوج على 6 اللي كتساوي 1 على 3. هنا كذلك كتبو ناقص جوج ناقص 4 على جوج في 3 كتساوي ناقص 6 على 6 كتساوي ناقص 1. ملي كنلقاو هاد الجوج ديال الجذور ديال المعادلة شنو كنكتبو ديك الجدول، كنكتبو واحد الجدول هنا اللي كنكتبو فيه a، هنا كنكتبو فيه a. دونك هذا هو a، عندك ناقص موان انفيني حتى بلوس لانفيني، عندك ناقص واحد على 3 هنا كتنعدم هنا وهنا داخل الجذرين. الجذر هو هذا والجذر هو هذا، كنديرو عكس إشارة a. عكس إشارة a شنو هو الإشارة ديال هاد a ماشي هادي، حنا كنمشيو عند الحدودية اللي عندنا هنا. ال a ديالها هي 3، الإشارة ديالها هي زائد، كنديرو ناقص هنا وهنا زائد هنا زائد. إذا دي دو اف ديال a هو ناقص ما لا نهاية حتى ناقص 1 و1 على 3 حتى بلس لانفيني. دابا غادي نمشيو للشرط الثاني، الشرط بي يكون يخالف الصفر. نمشيو نحلو الشرط الثاني. شنو غنديرو؟ الشرط الثاني شنو غنكتبو؟ غادي نكتبو x أس 2 ناقص 3 x زائد جوج يخالف صفر. هاد اللي غادي نحلو هاد المعادلة. شنو نكتبو فيها؟ غادي نكتبو هاد المعادلة كتساوي صفر. إلا لقينا ديك جوج جذور
غادي نديروهم كيخالفوا، يعني تبعوا معايا دابا الآن. يعني هنا عندنا ناقص 3 نحسبو المميز، أس 2 ناقص 4 في 1 في 2 كيساوي 1. إذا أكبر من صفر، دونك تقبلوا جذرين. إذا الجذر الأول اللي هو إكس واحد يساوي 3 زائد 1 على جوج كيساوي جوج، إكس جوج كيساوي 3 ناقص 1 على جوج كيساوي 1. هادو هما الجذور ديال المعادلة. إذا كنكتبو الجدول ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. إذا كنكتبو هادي بي. إذا فين كتنعدم هاد فين شنو هما الأعداد اللي عوضناهم هنا؟ غادي تساوي صفر، واحد وجوج، واحد واثنان. داخل جذرين عكس إشارة هي هادي، زائد عندك ناقص زائد زائد. دابا شنو عندنا؟ عندك هذا يخالف الصفر، عندنا نرجعو لعند هادي. إكس أس 2 ناقص 3 إكس زائد جوج كتخالف الصفر. دابا غادي نمشيو عند هاد الأعداد اللي خرجنا، خصنا نديرو ليهم واحد الخط تاني. يعني خط تاني علاش؟ حيتاش غير معرفين في هاد واحد وجوج، غير معرفين في واحد وجوج. إذا غادي نرجعو لهادي، يعني عندنا هذا غير معرف هنا وغير معرف هنا. غادي نجيو لهاد المجموعة التعريف هادي اللي كنا كتبنا هنا، ناقص من ناقص واحد اتحاد واحد على 3 زائد ما لا نهاية. هادي هي دي دو اف. غادي نحيدو منها واحد وجوج. إذا دي دو اف العامة ديال دي دو اف ديال الدالة كاملة شنو هي؟ هي ناقص ما لا نهاية حتى ناقص واحد داخل واحد اتحاد عفوا ناقص واحد حتى الواحد. مزيان، حتى الواحد، واحد ما داخلش، ها هو نكتبوه اتحاد واحد ما داخلش، دونك واحد حتى حتى من واحد حتى الواحد على 3، واحد على 3، واحد على 3 داخلة اتحاد. شنو اتحاد؟ اتحاد ديال واحد على 3 حتى لجوج كذلك، واحد على 3 داخل جوج ما داخلاش اتحاد جوج حتى بلوس لانفيني. دونك هادي هي مجموعة التعريف. أولا نكتبو ولا هادي صافي، هادي هي مجموعة التعريف. باختصار هادي هي مجموعة التعريف ديال الدالة. حيدنا منها هادي اللي عندنا من هنا، حيدنا منها واحد وجوج، واللي عندنا كان معرفة غير في ناقص ما لا نهاية تا ناقص واحد و واحد على 3 زائد ما لا نهاية، حيدنا منها واحد وجوج. دونك غادي نمرو للحالة الخامسة. الحالة الخامسة الآن غادي نمرو للحالة الخامسة التي تكتب على شكل جذر أ على جذر بي، بحيث أ كتساوي 3 إكس أس 2 زائد جوج إكس ناقص واحد، بي كتساوي إكس أس 2 ناقص 3 إكس زائد جوج. باش نكتبو مجموعة التعريف ديال الدالة اف الحالة الخامسة كنكتبو على هذا الشكل: إكس ينتمي إلى ار بشرط خصو يكون عندنا ما بداخل الجذر اللي عندنا هنا في البسط خصو يكون أكبر أو يساوي صفر، والشرط الثاني خصو يكون بي أكبر قطعا من الصفر. علاش هنا كتبنا أكبر قطعا من الصفر؟ لأن الجذر بي كاينة في المقام، خصو يكون يخالف الصفر كذلك. إذا هنا غادي نكتبو إكس ينتمي إلى ار بشرط خصو شنو يكون عندنا نكتبو 3 إكس أس 2 زائد جوج إكس ناقص واحد أكبر أو يساوي صفر، و إكس أس 2 ناقص 3 إكس زائد جوج أكبر قطعا من الصفر. خصنا نحلو هاد جوج ديال المعادلات اللي عندنا. باش كنحلوهم كنديرو الطريقة التالية:
كنديرو هادي كتساوي صفر هي الاولى، 3 اكس اس 2 زائد 2 اكس ناقص 1 كتساوي صفر. فين كتنعدم هادي؟ ديجا كنا درناها في الطرق الاخرى، غنعاودوها دابا. عندنا 3 اكس نحسبو المميز، 2 أس 2 ناقص 4 في 3 في ناقص 1 اللي كتساوي 16 كبير من الصفر. إذا يقبل حلين اللي هما إكس واحد كيساوي ناقص بي ناقص 2 زائد 4. 4 هي جذر دلتا كيساوي 4 على 2 في أ 3 كتساوي 2 على 6 كتساوي 1 على 3. إكس 2 كتساوي ناقص 2 ناقص 4 على 2 في 3 اللي كتساوي ناقص 6 على 6 كتساوي ناقص 1. مزيان. دابا هادو هما الجذور ديال المعادلة. إذا فين كتحقق هاد المعادلة؟ أ ناقص ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية تال بلس لانفيني، عندك ناقص 1 على 3 كتنعدم هنا. إذا داخل جذرين عكس إشارة أ هو أ ديالنا، دونك هنا ناقص، هذا زائد، هذا زائد. إذا مجموعة التعريف ديال هاد أ هادي هي مجموعة التعريف ديال أ هي ناقص ما لا نهاية حتى ناقص 1 داخل اتحاد عفوا 1 على 3 بلس لانفيني. هادي ديال أ. نديرو الشرط ديال بي، الشرط بي هادي ديال أ، يعني خصنا نجمعو الشرط ديال أ والشرط ديال بي. نمشيو عند بي هي هادي كتساوي إكس أس 2 ناقص 3 إكس زائد 2 أكبر من الصفر. حتى هادي كذلك كنحسبو المعادلة، كنحسبوها كتساوي صفر. إذا إكس أس 2 ناقص 3 إكس زائد 2 كتساوي صفر. إذا إكس أس 2 كنديرو مميز كذلك، تلتا كيساوي ناقص 3 كل أس 2 ناقص 4 في 1 في 2. 9 ناقص 8 كتساوي 1 أكبر من الصفر. إذا تقبلو حلين هما إكس واحد كيساوي زائد 3 زائد 1 على 2. إكس 2 كتساوي عفوا إكس 2 كتساوي زائد 3 ناقص 1 على 2 كتساوي، هادي كدرنا 4 على 2 هي 2. 3 ناقص 1 2 على 2 هي 1. إذا ناقص هادي بي ناقص ما لا نهاية تال بي تال بلس لانفيني عفوا عندنا 1 و 2 1 و 2 هادو فين كاين نعدمو، ولكن بشرط خص هادو مخصوش كيساوي الصفر وصفر، خصنا نديرو واحد الخط تاني اللي كيبرهن على أن هادو غير معرفين بجوج و 1. إذا غادي نديرو داخل جذرين عكس إشارة أ ديالنا هو هذا، هي 1 زائد 1 دونك ناقص زائد زائد. إذا حنا شنو عندنا؟ عندنا 1 و 2. غادي نمشيو لهاد مجموعة التعريف اللي عندنا هنا، غادي نمشيو لهاد المجموعة التعريف اللي عندنا هنا ديال أ، غادي نحيدو منهم 1 و 2، غادي نحيدو منهم غادي نحيدو منهم الرقم 1 و 2. غنديرو دي دو اف اللي عندنا هي ناقص ما لا نهاية حتى ناقص 1. مزيان. ناقص 1 واش داخل؟ داخل، ها هو داخل اتحاد ناقص 1 تل 1 عفوا نديرو ناقص 1 تل 1. 1 ما داخلش غادي نحيدوه، اتحاد 1 من 1 تا 1 على 3 عفوا عندنا هادي
وهادي اتحاد من واحد تا مداخلش واحد مداخلش، اتحاد حتى لواحد على 3، 1 على 3 داخل، اتحاد 1 على 3 حتى لجوج، جوج ما داخلاش، ومن جوج حتى بلوس لانفيني. ولا غادي نكتبوها دي دو اف كما هذه بطريقه سهله. دونك دي دو اف هي ناقص موان لانفيني حتى ناقص واحد، اتحاد 1 على 3 بلوس لانفيني. هذه كامله مجموعه التعريف ناقص، كنديرو هاد ناقص هذا ولا هادي ناقص، كنكتبو كنحلو المعقوفه، كنكتبو 1 و2، كنحيدو منهم 1 و 2. دونك هذه هي الحاله الخامسه اللي عندنا، هذه هي الحاله الخامسه هي هذه. دابا نمروا الحاله السادسه. نكتبوا الحاله السادسه. بالنسبه للحاله السادسه التي تكتب على شكل جذر اف كتساوي جذر ا على بي، بحيث ا عندنا كتساوي 3 اكس أس 2 زائد 2 اكس ناقص 1، و بي كتساوي اكس أس 2 ناقص 3 اكس زائد 2. مجموعة التعريف ديال هاد الدالة هادي تكتب على شكل دي دو اف كيساوي اكس ينتمي إلى ار، و ا على بي يكبر أو يساوي صفر، والشرط الثاني بي خصو يخالف صفر. يعني كنكتبو هاد ا على بي يساوي أكبر أو يساوي صفر، والشرط اللي عندنا بي يخالف صفر اللي هو اكس أس 2 ناقص 3 اكس زائد 2 يخالف صفر. إلا جيتو تشوفو بهاد الطريقة الحالة السادسة هي نفسها الحالة الخامسة. اللي غادي نكتبو مجموعة التعريف ديال الدالة، يعني الحدودية أ اللي هي دي دو اف بتساوي ديال هادي درسناها في الحالة الخامسة. دي دو اف ديال أ ديال هاد الحدودية هادي اللي فين كتكون أكبر أو يساوي صفر، اللي هي ناقص من النهاية حتى ناقص واحد، اتحاد ديال 1 على 3 حتى بلوس لانفيني. هادي ديال أ. إلا جينا نشوفو عاوتاني مجموعة التعريف ديال الدالة ديال كسميتو ديال بي، شنو نكتبو؟ هادي ديال أ ديال بي شنو نكتبو؟ نكتبو ناقص من النهاية حتى لواحد. مزيان، واحد مداخلش حيتاش راه في المقام، تا من جوج بلوس لانفيني. إذا باش نشوفو الشرط عندنا هذا مداخلش واحد و جوج، إذا غادي نحيدوهم من مجموعة التعريف، وعندنا من ناقص واحد حتى لواحد، ناقص من لانفيني حتى لواحد، من جوج حتى بلوس لانفيني. إذا مجموعة التعريف ديال دي اف ديال هاد الدالة هادي شنو هي؟ غنكتبو هادي غادي نحيدو منها واحد و2، غادي تساوي اكس ينتمي دي دو اف كيساوي ما ناقص موان لانفيني و تا ناقص واحد، ايوا اتحاد 1 على 3 بلوس لانفيني ناقص شنو غادي نقصو منو؟ 1 و 2 بكل سهولة. إذا الحالة السادسة تقريبا كتشابه الحالة الخامسة. دابا غادي نمرو الحالة السابعة والأخيرة. الحالة السابعة التي تكتب على شكل اف كتساوي إلين ديال أ، بحيث أ يكتب على شكل 3 إكس أس 2 زائد 2 إكس ناقص 1.
نديرو الشرط ديال الدالة إلين، أنك دي دو إف يساوي إكس ينتمي إلى R، شرط خص يكون أ أكبر قطعا من الصفر. هذا هو الشرط ديال إلين. خص الإلين إلا جيتو تشوفو الدالة ديالها تكتب على هذا الشكل. إذا هي معرفة على بلوس لانفيني. نجمع إذا أ نكتبو نديرو 3 إكس أس 2 زائد 2 إكس ناقص 1 أكبر قطعا من الصفر، اللي هو غادي نحلو هاد المعادلة كتساوي 3 إكس أس 2 زائد 2 إكس ناقص 1 كتساوي صفر، اللي هي عدد الحلول اللي ديجا درسناهم. إكس واحد إكس جوج كتساوي إكس واحد هي 1 على 3 وهادي ناقص 1. الحلول ديال هاد المعادلة اللي درسناهم في الحالات السابقة. إذا نديرو الجدول ناقص ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية ديال أ بلوس لانفيني. هنا ناقص 1 هادي 1 على 3. هنا اش غندير؟ نكتبو واحد الخط الثاني هنا كذلك غير معرفة داخل جذر عكس إشارة أ. عندنا هنايا هي 3 هي دونك نديرو ناقص دي زائد هادي زائد. إذا دي دو إف اللي هو ناقص ما لا نهاية حتى ناقص 1 ما داخلش هاد الخطرة حيتاش عندنا شنو عندنا أ أكبر قطعا من الصفر. إذا اتحاد ديال 1 على 3 حتى بلوس لانفيني. إذا هذه هي مجموعة التعريف ديال الدالة السابعة، الحالة السابعة. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا. المحور الثاني إن شاء الله ديال الفيديو الثاني إن شاء الله اللي غادي نديرو الجاي غادي نكتبوه على شكل، لا الفيديو الجاي إن شاء الله غادي نديرو على دراسة زوجية الدالة إف واستنتاج مجموعة الدراسة اللي نشوفو زوجية الدالة إف إن شاء الله في الفيديو الجاي. وشكرا.